السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. معكم صلاحكم. هنعمل بقى طريقه جديده جدا من الديكور. هنعجن جبس ممتاز او اسمنت ابيض او معجون على حسب. ده اسمه ورق الزبده. ده ورق الزبده بيتباع في المكتبه، بيتباع في المطابع. طبعا المعجون بتاعنا هنبدأ ان احنا نشتغل الآن. الورق الزبده لازم تكرمش الورقه علشان تديك التكسير اللي انت هتشوفه دلوقتي. ده معجون عادي او باسمنت ابيض او بمعجونه اسمنتيه او بجبس البورد، جبس ممتاز. بيبقى معانا كده بالشكل ده. طبعا انت بتعمل الجنب كله، يعني بتخلص انت الجنب كله كده. انا عملت طبعا بس جزء صغير في العمود، وبتبدا ان انت بالسفنجه بتبدا تمسح، يعني بتدهن بلاستيك وبعدين تبدا ان انت تمسح بالفضي او بالذهبي. ممكن تدهنه اسود وتمسح بالفضي او بالذهبي. كل البروز ده هيبدا ان هو يعمل معاك شكل كويس جدا. هو الورق الزبده مش بيطلع، يعني ما تقلقوش، هو الورق الزبده مش بيطلع خالص. ده التشطيبات المعدنيه السائله بالطريقه دي كده. طبعا هو بينشف، كل ما بينشف بتبدا ان انت تخبط عليه كده بالراحه خالص، فيبدا يديك شغل كويس جدا.
امسح كده. ممكن تدهنه فلوت بالطريقة دي. نجيب برضه الأصفر. اهم حاجه تدهنه فلوت لميع او مصفي، ده اهم حاجه. انتظروا الفيديو.